قلت انه انا تعرضت للهجم من طرف اهلي. انا ما تعرضت للهجم من طرف اهلي، انا تعرضت للهجم من طرف شخص. Okay، هنا الموضوع طبيعي، بس مال اليوم انا قاعدة ببار او قدامي وترس ابني، اقولهم يقولوا له سحلوها. لا، واهل البار نفسيتهم، اهل ديلانج نفسيتهم سحلوني، ماشي. باعوا الخميس، ومن نزلت بباب ديلانج دا انزع حذائي، دا اتعارك وياهم، ماشي، كهربوني بالكهرباء. وين اكو؟ وين العدل؟ انه بنية تتكهرب، وين العدل؟ هم متفقين وياه انه بشو يقول له؟ يقول بشو يقول له؟ يقول له صعدها بالسيارة، يقول له صعدها بالسيارة السوداء، يقول للحرس اللي يشتغلون بديلانج، يقول له صعدها بالسيارة السوداء. ماشي، هنا طيبة، ما ماشي، تمام الامور. انا قمت صعدت بسيارة صفراء، صعدني ولد خطية، ماشي، بس ما شلون شققوا قميصه علي. زين ليش؟ وين العدالة؟